نتكلم اللي موجود. ليش سيف رشيد الان يسجل مع القاسم، اللي نادي القاسم، مع جل احترامي له لهذه المدينة المعطاء والمحافظة، محافظة بابل؟ 13 هدف عنده. 14 هدف وصانع التاهو، اسهام حقيقي في 17 هدف. جا وين باشانق عبد الله؟ لوكاكو العرب، مدري لوكاكو العراق. زين، انت ليش هاي المقارنة؟ انا ما دا افتهم. انا اقول لك ليش. اي انت ليش دائما يعني باشنق؟ ترى انا خليني اسولف لك، كان واحد من الناس متضرر من باشنق، قلت لهم راح يجي الحدود وهم سووا له music. لا، هو يرجع. لا بس اسمعني، okay انا ما اختلف، بس انت ليش دائما تقارن؟ يعني عفت باشنق خو روح مثلا على عباس بالجويه. ذولا منو جابتهم؟ مواقع السمسره، مواقع السمسره ما غست عقل الناس. زين. ما خلت الاتحاد ياخذ كلام الناس، ما خلت حسين علي لاعب نادي الشرطة، الله اكبر، حسين علي هذا الموهوب يجي بالتمرين ضرب الظاهر بدون ان يعلم، يعني هذا التمرين خب يعرف الكابتن. اي سعديه لاعب نادي الشرطة سابقا، لاعب زوراء، بيتاف وبقوة وبالتحامات، بدون قصد ضرب رجل زيدان اقبال. راسا التفوا علي، قالوا له ها انت مدفوع، انت تريد تضر المنتخب الوطني، تكسر رجل حسين علي. شوفوا الخزي، مع جل احترام لكم ولكل من يشاهد حلقة هذا اليوم، اعذروني، يقول ما يخرج من القلب يدخل الى القلب دون استئذان. طلع مكسور خطيه الولد حسين علي، انا لا ابن عمه ولا ابن خاله ولا حاسب له راتب، لله الحمد انا بنص نادي الشرطة.